النهارده 2 رمضان. من اهم الاحداث التاريخيه اللي حصلت في اليوم ده كان سنه 114 هجريه، وده كان يوم الحسم في معركه بلاط الشهداء. المعركه اللي حصلت بين جيش المسلمين بقياده عبد الرحمن الخافقي وجيش الفرنجه بقياده شارل مارتن، وكانت في السهل الموجود بين مدينتين بواتيه وطور. والمعركه دي كانت محاوله من شارل مارتن لايقاف جيش المسلمين من ان هو يستولي على بقيه فرنسا. المعركه استمرت لمده 10 ايام، ولكن اول 8 ايام كانت معارك جانبيه بين الجانبين، ولكن في اليوم التاسع ده كان يوم الحسم في المعركه، وكانت اشرس ايام المعركه واللي استطاع فيها في البدايه جيش المسلمين اللي ينتصر. ولكن الفرنجه استطاعوا فتح ثغره في معسكر الغنائم اللي جمعها جيش المسلمين اثناء الغزو، وهنا اتجهت فرقه من قلب الجيش الاسلامي عشان تواجه فرقه الفرنج، وبدا الجيش الاسلامي في الانفكاك تماما. وهنا وقف القائد الشهيد عبد الرحمن الخافقي عشان ينادي على المسلمين ان هم يثبتوا، ولكن استغل الفرنجه الفتره دي وبداوا يرموا السهام، وراح ضحيتها الشهيد قائد الجيش عبد الرحمن الخافقي. جه الليل وخلص اليوم من غير ما اي حد من الفريقين ينتصر، وهنا قرر القاده الباقيين في جيش المسلمين ان هم ياخدوا الجيش وينسحبوا. وجه وقت الفجر لاحظ شارل مارتن فيه هدوء غريب في معسكر المسلمين، فذهب بجيشه عشان يتاكد يشوف فيه ايه. لا، مفيش اي حد في المعسكر، وان المسلمين هاجروا ومشوا من المعسكر، ولكن ما فكرش ان هو يطاردهم خوف من ان تكون دي مكيده عملها له المسلمين. كده تكون انتهت المعركه وانتهى الزحف على فرنسا تماما.